سلام حبيبات، مرحبا بكم في la nouvelle vidéo. ان شاء الله تكونوا كامل مليح. مرحبا بكم عندي، مرحبا بيا عندكم اذا بغيتوا. اليوم جبت لكم نوع جديد من les vidéos. بغيت نوريكم شوية من جهازي. اذا عجبتكم هذا السلسلة من جهاز العروسة، حطوا لي تعليق باش نوريكم كامل الجهاز تاعي. نبداو هذه البليغة الاولى. كما راكم تشوفوا هذه البليغة شريتها 60,000. وهذه البليغة تاني هذه شريتها 70,000. انا يعجبوني هاد البلايغ تاع الدار، surtout هادو. نحطوها هكا. وهاد الصنداله هي تاع الخرجه، راكم تشوفوا. هذه شريتها 120,000. ونزيدو هاد الصباط راكم تشوفوا، هذا شريته 200,000. وهاد الصابون شريته 100,000 جاي pailleté. انا ما نلبسش بزاف ال talon parce que طويلة. وهذه تاني هذه شريتها 60,000. وهذه شريتها برك للدار، شريتها خارجه والله غير تاع دار، تاع تسياق ولا تاع كوزينه. هذه شريتها 25,000. شوفوا وهذه شريتها للدوش، شريتها 100,000، شوية غالية. وهذه شريتها 60,000، تاع خارجه خفيفة، ماشي حاجة ثقيلة. وهذا البلغه والله ماني حاسيه، بالك شريتها 50,000 ولا 60,000. تاني حاجة شابه. وهذه الراعي الرسمي للتسياق. مانيش عارفه شحال شريتها، مانيش حاسيه كما راكم تشوفوا. هي طالعه مليحة التسياق، مدخلش الماء. اذا حبيباتي هادو هما الصبابط تاع جهازي، ومازال نزيد نشري parce que هادو جاوني قليل. وفي الاخير حبيباتي نقول لكم الى عجبكم la vidéo ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner، والى حبيتوا نزيد ندير لكم les vidéos على جهازي ديروا لي commentaire ولا حاجة اللي راكم حابين تشوفوها.